السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا موديل ابو القلبة ابو الياخة. انا نشرتكم الموديل مالته. هذا باعوله تطعيم صاير من جوا، تنقلب مثل الياخة. انا راح انشر لكم طريقة التفصال هسه مالته، وبعدين على الماكينة اعلمكم شلون تخيطونه وتقلبون هاي القلبة. هسه نبدأ نفصله، اللي ما يعرف التفصال مالته طريقة اوضح يكون. هسه راح نقص منه الحاشية مالته، هاي الحاشية راح نقصها. هو صار عليه طلب لان هذا نشرت مجموعة من الموديلات. من انا الكتف مالتها شبر وثلاث اصابع الجانب الواحد، يعني 22 سنتيم، 22 يعني 44 المجموع. هاي 22 سنتيم. هاي اللي ما فاهم طريقة التفصال مالتها، انا ناشره بالقناة مالتي سابقا. هسه عندنا النزال مالته منها اللي جاي 28 سنتيم، 28. الطول، العرض مالتها، العرض تقريبا تجي هي 3 اشبار واربع اصابع، يعني يطلع 65 سنتيم، 65. انا راح افصله منها 33، يروح مال الخيط جوا نصها 33. هاي 33 من هنا، تأكد ان العدالة مالتها من هنا ام تطلع 28. اني اشنها هيك بهالصورة هاي، يجي الخط عدل. وانتم بالتعليقات مالتكم قولوا ايش تردون نمنم فصالات، وانا كل فترة انشر لكم موديلات، بس اعذرونا هالفترة، يعني ما هذا الفترة السابقة شوي انقطعت عليكم. هسه نسوي من هنا مثل هذا الحرف، مثل ال R، باعوا شلون يصير هيك. تقوسوا منا التقصيرة مالتها، ان شاء الله واضح بالهذا بالفيديو. التقصيرة مالتها من هنا للاخير مالتها هيك بهالصورة للاخير. تفتحون بيها زايد على مود كلوشة تصير. يردن الكلوشة ولا ما يردن اكوين كلوشة، انت تلغنها تسوون اللي جاي. هسه بعد طبنا بيها. هسه نجي نفصل الردانات. الردانات هاي من تريدها ردان كامل، ردان كامل يطلع 60 سنتيم، 60. هاي 60 سنتيم نيشنا من هنا، نيشنا 60 سنتيم. البز مال ردان، يعني من هنا المسافة مالتها هي 16 سنتيم، 16. انا بين ما يروح الخياط جوا مسافة مال الخياط، احنا نسوي 20 سنتيم. هسه نجي نجرها من هنا بهالصورة هاي، قاعد تشوفونه من اللي جاي، واثنين شلون. من هنا يجي انا نسوي 5 انج، 5 انج من هنا، 5 انج، ونفره هيجي عمود مال الحفرة مال الردان. هاي هالصورة هاي التقصيرة مالتها من هنا، بكان مال التقصير. موديل سهل وفكرته حلوة، وانا نشرت لكم الموديل مالته بالهذا على اليوتيوب، صار عليه طلب وهذا نشرته قلت لكم. هسه نبدا نقصه، بسم الله. هاي التقصيرة قلت لكم مالته من هنا. القياسات تختلف من مرة لمرة، فأنتم يعني القياسات هذا الشيء أنتم ما تفكرون به، فإنما هذا القياس اللي يمه هيك. هسه عندنا نقص المذايل مالته، هاي كم عندنا المذايل مالته نقصه من هنا، من البداية مالته نبدي تقريبا اصبع واحد ناكل بيه الحاشية جوا، ونرفع بيه المذايل مالته نقصه تقريبا 4 اصابع يطير من يمه من المذايل. وشكرا على التعليقات مالتكم الجميلة، يعني شافتها اني بالقناة. هسه عندنا كملنا هذا. الصدر والظهر. نجي على الردانات بهالصورة نعدلها، مو قبل نقصها، نعدل القماش نشوفه. وين موديل عاجبكم بالتعليقات قولوا لي عليه وانا افصل لكم. سوينا مال الحفرة. التقصيرة مال المردان. حتى لو المقطع فيديو يكون شوي طويل، بس المهم واحد ياخذ فكرة عليه. هسه عندنا كمل الردان، على طريقة اللزقة مالته اقصنها والزقه الكم وعلى الماكينة اعلمكم شلون.